هل ذهبت يوما إلى معبد أبي سمبل بمحافظة أسوان المصرية؟ إذا لم تكن قد فعلت فقد فاتك الكثير حقا، فذلك المعبد هو واحد من أهم المعابد الأثرية المصرية التي تشهد ظاهرة نادرة تتكرر مرتين كل عام، والتي جعلت ذلك المعبد قبلة للسياح من كل أنحاء العالم. وتلك الظاهرة هي تعامد الشمس على وجه تمثال الملك رمسيس الثاني، فكيف فعلها المصريون القدماء؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنصحبكم في رحلة تاريخية ممتعة إلى معبد أبي سمبل لنتعرف معا على ذلك المعبد الرائع، ولنكشف لكم عن السر الذي مكن المصريين القدماء من صنع ظاهرة تعامد الشمس على وجه رمسيس الثاني. تابعونا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. 22 من فبراير و22 من أكتوبر ليس كسائر الأيام، إنهما يومان ينتظرهما العالم في كل عام مترقبا تلك الظاهرة الفريدة التي تحدث منذ 33 قرنا كاملا. ففي أقصى جنوب مصر وتحديدا في معبد أبي سمبل الواقع بمحافظة أسوان المصرية، وعند الساعة 5:52 من اليوم 22 من أكتوبر، والذي يقال بأنه يوافق يوم ميلاد رمسيس الثاني، وفي الساعة 6:20 من يوم 22 من فبراير، والذي يقال بأنه يوافق يوم تتويج الملك رمسيس الثاني عرش مصر، يتسلل شعاع الشمس بهدوء لمسافة 200 متر ليهبط فوق وجه الملك رمسيس الثاني فيض من نور يملأ قسمات وجهه داخل حجرته في قدس الأقداس في قلب ذلك المعبد لمدة 20 دقيقة تقريبا. ومعبد أبو سمبل هذا هو أحد مواقع آثار النوبة المدرجة ضمن قائمة اليونسكو لمواقع التراث العالمي، والتي تبدأ من اتجاه جريان النهر من أبي سمبل إلى فيلة بالقرب من أسوان، وقد بناه الملك رمسيس الثاني أحد ملوك الأسرة 19. ويعتقد أنه بدأ بناء المعبد في حوالي عام 1244 قبل الميلاد، واستمر لمدة 21 عاما تقريبا، أي حتى عام 1223 قبل الميلاد، وهو عبارة عن نصب دائم له وللملكة نفرتاري للاحتفال بذكرى انتصاره في معركة قادش. ويتكون المعبد من 2 من المعابد، الأكبر مخصص ل3 معبودات لمصر في ذلك الوقت، وهم المعبود را حارختي، والمعبود بتاح، والمعبود آمون، ورمسيس الثاني باعتباره معبودا. والمعبد الأصغر مخصص للمعبودة حتحور، والزوجة الملكية العظمى لرمسيس الثاني الملكة نفرتاري، الأقرب للملك وأكثر زوجاته حبا إلى قلبه. وعلى واجهة المعبد الصغير تقف تماثيلها الضخمة بذات حجم تماثيل زوجها. ويمتاز المعبد بتصميم معماري فريد، حيث نقرت واجهته في الصخر وزينت ب4 تماثيل ضخمة للملك رمسيس الثاني وهو ينظر إلى الشرق، ويحيط بسيقال الملك مجموعة من تماثيل الملكات والأميرات والأمراء، ويصل طول التمثال الواحد لرمسيس الثاني إلى حوالي 20 مترا، والتي انهار أحدها بسبب زلزال قديم ولا تزال بقاياه على الأرض. ويعتلي واجهة المعبد صف القرود التي تقدم التحية للشمس فوق باب دخول المعبد، منحوتة بها الإله را حور إختي برأس صقر. ويلي الواجهة ممر يؤدي إلى داخل المعبد الذي نقر في الصخر بعمق 48 مترا، وزينت جدرانه مناظر تسجل انتصارات الملك وفتوحاته، ومنها معركة قادش التي انتصر فيها على الحيثيين، بالإضافة إلى المناظر الدينية التي تصور الملك في علاقاته مع المعبودات المصرية القديمة. ولك أن تتخيل أن بناء بمثل تلك الروعة ظل منسيا ومطمورا تحت الرمال لقرون طويلة، حتى جاء عام 1813 عندما عثر المستشرق السويسري جي آل بورخارديت على كورنيش المعبد الرئيسي، وتحدث عن هذا الاكتشاف مع نظيره الإيطالي المستكشف جيوفاني بيلونزي، وسافر معا إلى الموقع، لكنهم لم يتمكنوا من حفر مدخل للمعبد. وعد بيلونزي في عام 1817، لكن هذه المرة نجح في محاولته لدخول المجمع، وأخذ كل شيء قيم يمكن أن يحمله معه.
وتقول إحدى الأساطير إن فتى صغيرا يعيش في تلك المنطقة يدعى أبو سمبل هو من قاد بيلونزي إلى اكتشافه وساعده في دخول المعبد، ومن هنا قرر بيلونزي إطلاق اسمه على المعبد والمنطقة بعد أن كان معروفا في السابق باسم معبد رمسيس ونفرتاري. وفي عام 1874 قامت المستكشفة إيميليا إدوارد والفريق المرافق لها برصد ظاهرة التعامد وتسجيلها في كتابها المنشور عام 1899 1000 ميل فوق النيل. تلك الظاهرة كانت تحدث في يومي 21 من أكتوبر احتفالا ببدء موسم الحصاد، وال21 من فبراير احتفالا بموسم الفيضان من كل عام. لكن بعد نقل معبد أبي سمبل من موقعه الأصلي في الجبال إلى الضفة الغربية لبحيرة ناصر بحوالي 290 كيلومترا جنوب غرب أسوان، تغير توقيت الظاهرة لتصبح في 22 من فبراير و22 من أكتوبر. لعل السؤال الذي يدور في بالك الآن هو لماذا تم نقل المعبد بعد أن بقي في مكانه قرونا طويلة؟ الإجابة تكمن في السد العالي. فبعد سنوات قصيرة من ثورة 23 من يوليو عام 1952 بدأت مصر في الاستعداد لبناء السد العالي بالقرب من أسوان، وذلك للحد من أخطار الفيضانات السنوية المفاجئة ولتزويد البلاد بالكهرباء. وتبين أن معبد أبي سمبل وفق مشروع السد سيكون عرضة لأن تغمره المياه ما تطلب نقله من مكانه. وأدركت الحكومة المصرية في ذلك الوقت أنها أمام مهمة عسيرة للغاية قد تؤدي إلى دمار ذلك الكنز الأثري الثمين، فكان أن لجأت إلى اليونسكو في عام 1959 وبدأت أكبر عملية هندسية وأثرية متعددة الجنسيات لإنقاذ معبد أبي سمبل. وتطلبت الخطة أن ينقل المعبد الضخم بتماثيله هائلة الحجم إلى مسافة 65 مترا بعيدا عن النهر وإلى 200 متر إلى الجانب، وأن يعاد تركيبه على تلة صناعية. وبدأ العمل في هذا المشروع في عام 1964، واستخدمت في هذه العملية الفنية والهندسية مجموعة متنوعة من الأدوات تراوحت ما بين المناشير اليدوية إلى الرافعات العملاقة والجرافات. وقام الخبراء بتقطيع تماثيل المعبد الضخمة إلى كتل يبلغ وزنها 20 طنا، ونقلت إلى الموقع الجديد، وجرت عملية إعادة تجميعها وتركيبها بدقة متناهية بتفاوت ضئيل قدره 5 مليمترات. وتوجت عملية نقل معبد أبي سمبل الفريدة بالمحافظة على الاتجاه الأصلي وفق ما كان عليه المعبد في الموقع الأصلي، فيما انتهت عملية النقل بعد 4 سنوات من بدء المشروع، وتحديدا في 22 من سبتمبر عام 1968، وكلفت تلك العملية 40 مليون دولار. حان الآن الوقت الذي ننتظره جميعا، وهو الكشف عن سر تعامد الشمس على وجه الملك رمسيس الثاني. فالسر في التصميم الهندسي المبني على هذه الظاهرة، وهو أن أي نقطة على سطح الأرض يمكن أن تتعامد عليها الشمس مرتين في السنة وفقا للحقيقة الفلكية القائلة بميل محور الأرض على مستوى دورانها حول الشمس، والذي قد يستغرق سنة شمسية. ولذلك فمن الممكن إقامة بناء وتوجيهه إلى نقطة ما يكون فيها موقع الشمس في وقت محدد، وسنجد بأن ظاهرة التعامد ستتكرر يوما آخر بنفس الكيفية في يوم مناظر لأي من الاعتدالين الربيع والخريف أو الانقلابين الصيفي والشتوي على حسب موقع وتوجيه المبنى. وعلى ذلك فقد اختار المصريون القدماء نقطة في مسار شروق الشمس تبعد عن نقطتي مسارها زمنا قدره 4 أشهر لتتوافق مع هذين اليومين من كل عام. ثم قاموا ببناء المعبد بحيث يكون اتجاه المسار الذي تدخل منه الشمس على وجه رمسيس الثاني من ناحية الشرق من فتحة ضيقة محسوبة بدقة، بحيث إذا دخلت أشعة الشمس في يوم وسقطت على وجه التمثال فإنها في اليوم التالي تنحرف انحرافا صغيرا قدره ربع درجة، وبهذا تسقط الأشعة في اليوم التالي على جدار الفتحة ولا تسقط على وجه التمثال. وعندما تحدث الظاهرة تدخل أشعة الشمس من واجهة المعبد لتقطع مسافة 200 متر لتصل إلى قدس الأقداس وتغطي وجهي التمثالين الأوسطين رمسيس الثاني وآمون رع تماما، ونصف وجه التمثال الأيمن رع حور إختي، بينما لا تتعامد على وجه التمثال بتاح معبود الظلمة عند المصريين القدماء، وهو رابع التماثيل الموجودة بجوار التماثيل الثلاثة المنيرة. وآخر الدراسات العلمية أثبتت أن هذا الحدث الفريد يرتبط بالزراعة، حيث كان المهندسون المصريون القدماء قد قاموا بتصميم المعبد بناء على حركة الفلك لتحديد بدء الموسم الزراعي وتخصيبه، وهو يتناسب مع اليوم الذي يسقط فيه الضوء على وجه الملك رمسيس الثاني.
تلك المعجزة الهندسية تجسد التقدم العلمي الذي وصل إليه القدماء المصريون، فهي تستلزم معرفة تامة بأصول علم الفلك وحسابات كثيرة لتحديد زاوية الانحراف لمحور المعبد عن الشرق، بجانب المعجزة في المعمار بأن يكون المحور مستقيما لمسافة أكثر من 60 مترا، ولا سيما أن المعبد منحوت في الصخر. ولا شك أن انبهارك سيزداد عندما تعرف أن تلك الحسابات قد أجريت على أسس وأصول فلكية وجغرافية وطوبوغرافية ورياضية سليمة منذ نحو 3300 عام. نأمل بأن يكون المحتوى قد نال إعجابكم، كما نرجو منكم الدعم للقناة بالاشتراك وتفعيل كل الإشعارات.